واش عمرك حسيتي براسك عايش ولكن ماشي حر؟ كتفيق كل نهار، كدير اللي خاصك ديرو، كتضحك، كتحرك، ولكن من الداخل مسجون. مسجون في خوفك، في إرضاء الناس، في قرارات ما عمرك اخترتيها بقلبك. الحرية ماشي غير تمشي فين بغيتي، الحرية هي تقول لا بلا ذنب وتقول نعم بلا خوف. كثير من الناس كيموتوا وهم باقيين أحياء حيت عاشوا الحياة ديال شي واحد آخر. كنستناو الوقت المناسب، كنقولوا من بعد، ولكن الحقيقة قاصحة، ما كاينش وقت مناسب للحرية، كاين غير دابا. قبل ما تموت جسديا راه ممكن تموت معنويا بآلاف المرات. تموت ملي كتسكت على الحق ديالك، ملي كتخنق الحلم ديالك، ملي كتخلي الخوف يسوق حياتك. الحرية قرار ماشي هدية، وماشي خاصك تبدل العالم كامل، غير بدا براسك. قول الحقيقة اللي كتكتم، دير الخطوة اللي كتخوفك، وعيش الحياة اللي كتستاهلها. حيت في الأخير الموت كيجي للجميع، ولكن الحرية قليل اللي كيوصلوا ليها قبل ما يجي.